السلام عليكم، نتمنى كاملين تكونوا في صحه جيده. مرحبا بكم معايا من جديد في فيديو جديد على قناتي لمياء الدليل. اليوم غادي نقدم لكم واحد العصير منعش وصحي في نفس الوقت، اللي غادي نحتاجو له على بركه الله جوج الخيارات كبار مقطعين، منقين ومقطعين، كذلك دوائر ديال الحامض والليمون. انا هنايا تقريبا عندي ليمونه وحامضه، يعني نص نص، جامدين كما كتشوفوا. انا كنحتفظ دائما في المجمد. وواحد الكاس ديال سنيده، بما ان الحامض يعني راكم عارفين حامض مع القشره ديالو كتكون شويه مره، يعني كاس ديال سنيده كتجي القياس ديال الحلاوه. هنايا وضعت الكل في مولينيكس. كذلك واحد الاضافه الا بغيتو تقطعوا هاد الشرائح، انا راني كما قلت لكم ديجا كنحتفظ بهم في الفريكو، يعني راهم جامدين. نتوما الا بغيتو تقطعوهم قطع تقدروا. هنايا من بعد ما طحنتو مزيان في مولينيكس كما كتشوفوا كيبقاو داك الحبيبات الصغيورين، يعني هذوك هما اللي كيعطيو داك المروريه. انا هنايا عندي صفايه عادي ولا اي صفايه كتوفروا عليها. غادي نصفيه مزيان مزيان ونرجع معكم. من بعد ما صفيت العصير ديالي كما كتشوفوا وضعته في القرعه باش نردو الثلاجه يبرد. غادي نوريكم الختوريه ديالو. صدقوني هذا العصير كيجي منعش بزاف، خصوصا داك المذاق ديال الحامض والليمون والخيار كيتواتاو. كما كتشوفوا انا غادي نخبر لكم في الكاس، تشوفوا كيجي، يعني ما كيجيش خفيف بحال الماء، يعني كيجي خاطر داك الخيار كيعطي له واحد الختوريه. شكرا لكم بزاف اللي تبعتوا معايا الفيديو حتى للاخر. كنتمنى تجربوا هذا العصير، كيبقى منعش. شكرا لكم بزاف، الى اللقاء، الى الفيديو القادم.